سيدتي سادتي، السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم نهضروا على واحد الموضوع، هو موضوع الوطنية. وقبل ما ندخلوا في الموضوع تاعنا يعني نهضروا على واش صرا في لبنان. انا نقول اللبنانيين مساكن اللي ماتوا الله يرحمهم، و والاكسبلوزيون اللي صرات هذه اللي قتلت هم يقولوا 100 شخص وكان 4000 جرحى. يعني بكل صراحة هذه يد صهيونية، يعني بكل صراحة. يعني الوقت هي سون كاسيون دو طون، الوقت يفضح شكون اللي داروا هذا الشيء هذا. علاش نقول لكم هكذا؟ إسرائيل الصهيون يقولوا باللي la sécurité d'Israël dépendra des pays arabes qui entourent Israël. Il faut que tous les pays qui entourent Israël doivent être affaiblis. دونك اشاك فوا تشوفوا باللي غير لبنان ترفض راسها صرا لها حاجه. احنا نقولوا اللبنانيين الله يرحمهم الله يكون معاهم، وان شاء الله اللي دار هذا الشيء هذا يتفضح. واللبنانيين راهم في خطر كبير من زمان، يعني ماشي من درك، باسكو عندهم يسون ترو ديفيزي. عندهم لي دروز، عندهم لي ميزولمون، عندهم لي كريتيان، عندهم لي فالونجيست، عندهم بزاف لي ديفيزيون. وهاد لي ديفيزيون خلقوا لهم بالعاني بور لي ديفيزي. دونك هذه خدمه الموساد واسرائيل. فوالا نقول لهم الله يرحمكم. دونك حنا نكملوا في الموضوع تاعنا، هو الوطنيه. حنا درك كرهنا من هذه الهضره هذه، كل واحد يجي يقول لك انا وطني. الوطنيه ماشي هضره ماشي غير سي دي بارول. الوطنيه هما افعال وافعال. c'est un comportement, ce sont des œuvres. كيما هذا اللي راكو تشوفوه العربي بالمهيدي وبن بولعيد وعميروش والجماعه كاين كبير كتير. هادو مساكن خدموا حروا البلاد وجامي قالوا احنا وطنيين كتر من الاخرين. هادو هما الوطنيين. كيما العربي بالمهيدي، علاش وريته لكم؟ باسكو العربي بالمهيدي قال كلام يعني يقعد في التاريخ. قال لهم ان شاء الله ما نحضرش الاستقلال تاع الجزائر. قالوا له علاش يا العربي؟ قال لهم باسكو انا على بالي نهار الحق الاستقلال نعودوا نتقاتلوا بيناتنا، وعنده الحق ويسي فري. دونك الجزائريين بزاف يتقاتلوا على الكرسي، والكرسي هذا ماشي هي هذه الوطنيه. الوطنيه افعال. الوطنيه كي تخدم بلادك. نعطيكم ان اكزومبل واش معناتها الوطنيه. الجيري سي كوم اون فامي. واحد اللي عنده عائله، اسكو يحبوا العائله هذيك تقاس؟ ما تحبش. دونك هذيك العائله لازم تكون بروتيجي. يفوك انسان يبروتيجي العائله تاعو، ما يخلي حتى واحد يقيسها. هذيك الوطنيه. ويفعل باش العائله تاعو تعيش بكل حريه وبكل نزاهه، وتعيش مليح، تاكل مليح وترقد مليح وكلش وما يخصها والو. حنا هكذاك. هذا هي الوطنيه. لازم الجزائريين يخدموا الجزائر ويكونوا وطنيين. وبركه ونا من الهضره هذه اللي ما عندها حتى فايده. ونقول له تو لو موند دون لو بان، تو لو موند سون اكسيبسيون، من الفوق لتحت. باسكو chacun veut être nationaliste, mais il fait rien pour son pays. Donc حنا قاعدين غير في les paroles en l'air. Donc je vous ai donné juste un exemple تاع la famille. Oui, j'ai donné cet exemple à la famille parce que l'Algérie c'est comme une famille. Il faut la protéger, il faut travailler. انا كي نحبط باغ اكزومبل سكنت في ديدوش مراد زمان، وين كانت روعه في لي زاني 60. نحبط الان نشوف لي تروطوار كاع مكسرين اكسيتيرا، مدقدقه، لي زيمابل اون روين اكسيتيرا. هذا واش تعيطوا له؟ هذا سي دو لا تريتريز. هاد الناس اللي تحكموا على الشيء هادو سي دي تراتر. انا نقول لهم ايزون ليسي لالجيري سوتو ديتروير، ايزون ديتروي لالجيري. ديدوش مراد كي نشوفها الدمعه تحبط لي، باسكو سي لو كور دو لا كابيتال. ما نهضروش على قسنطينه وهران اكسيتيرا. دونك واحد اللي ما يوقفش على بلادو شكون يصيب يوقف عليها؟ دوتر بيرسون، دوتر بي يوقفوا معاك. اي بان نو، دوتر بي فيان بور بروندر تي ريشيس.
كيما راهو صاري actuellement. Donc on va montrer les gens qui se prétendaient être nationalistes هما خلاو البلاد كيما هدايا. فوالا هذا اسمعوا واش يهضر. يحطوا des écharpes ils se prétendent nationalistes. Ils mettent des écharpes drapeau algérien et se prétendent nationalistes. ها ربي يخرج الحق. هاد الناس هادو كاع راهم في الحباسات ومازال كاين بزاف العصابه كبيره بزاف. دونك نهضر انا سورتو سوفون على لا فاف اللي اكطوالمون اللي راهم في لا فاف سي دي تريت باسكو ils ont détruit le football algérien. ils pensent qu'à leurs intérêts. دونك الناس هادويا اللي بقاو غير الهضره بلا فايده pour moi c'est des traîtres. الوطنيه ce n'est pas que des paroles, c'est des œuvres. واحد اللي يخدم لبلادو مام يخدم باطل هذاك وطني. باسكو واحد يحط écharpe ويهضر انا وطني هذاك نقول له toi tu es un traître, tu n'as rien à voir avec le nationalisme. Alors je lance un appel aux députés et aux sénateurs, etc., qui touchent 30 millions, 40 millions par mois, qui m'a les sénateurs jusqu'à 80 millions par mois, avec tous les avantages, que le peuple algérien est en train de souffrir. Il y a des gens et une députée qui n'a aucun niveau scolaire, elle a juste le niveau moyen ou là élémentaire, elle se prétend être députée. C'est une traîtrise parce que tu n'es pas apte à avoir ce poste. Et ainsi de suite. Donc, le Wataniya ne se défie pas par un drapeau ou par une parole. Le Wataniya, le nationalisme, se montre sur le terrain. Sur le terrain, et c'est les œuvres de la personne qui parlent pour lui. Ou de toute façon, التاريخ يهضر.